عليكم ورحمة الله وبركاته. شقق ومفروشات وعقارات أبو عزاب جمال تجارة عامة. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. تابع الفيديو للأخير عشان تعرف الوصف البيت مع السعر، تمام؟ آخرة الفيديو راح نذكر لكم السعر بإذن الله تعالى، وخلي طريقتك كلها من عندي، تمام؟ نصيحة لوجه لله تعالى. هذا هو شارع المحمودية، كرم الجبل، شارع المحمودية، قريب على الشعار، بيبعد عن الشعار 5 دقائق، تمام؟ عند المطاحن، هي المطاحن على الزاوية، تمام شباب؟ البيت هي الدكان، وهلا مصور لكم البيت من جوا. طبعا قمغه 3 امتار شباب، ما انفتح معه مشان هي ما صورنا لكم يا قلبه من جوا، تمام؟ اللي راح يصير من قسمته باذن الله تعالى بيجوا بيشوفوا على الواقع. البيت طابة اخضر، حكم محكمة، تمام شباب؟ شايفين؟ عرض الضرابيه غماغه 3، تمام؟ هلا راح نصور لكم البيت من جوا، واللي بده يجي ان شاء الله بيجي على المضمون. انا بصور لك الشارع، بصور لك البيت والدكان كلها وصفه عشان ما تعذبنا. عم نجي من ادلب الدانا، تمام؟ عشان اللي بده يجي يجي على المضمون ان شاء الله. وهي وصف البيت كلها راح نرسل لكم اياها هلا بالفيديو باذن الله تعالى. البيت طابة اخضر حكم محكمة. هي الباب، عند الباب على ايدكم اليمين هي اول غرفة، تمام شباب؟ وعندكم هون جنبه بالضبط غرفة ثانية. طبعا هذول الاغراض كله راح ينشالوا، اللي راح يصير من قسمته يستلم البيت على العظم فاضي يعني. وهي غرفة الثالثة، تمام شباب؟ وهي هون المطبخ، وهون الحمام مع التواليت، تمام شباب؟ راح نرجع نذكر لكم هون المدخل. عند المدخل على ايدكم اليمين اول غرفة، مغابيل الغرفة الحمام والتواليت كل واحد لحال، وهون المطبخ، تمام؟ وهون الغرفة الثانية، وهي غرفة الثالثة، تمام؟ البيت طبعا البيت ما بناقصه غير دهين، كهرباء ما كهرباء كله ممدود له مثل ما انكم شايفين. والبيت يعني مو بيت عربي، طابق، تمام؟ على وجه الارض البيت صاير هو والدكان. ولا تنسوا الاعجاب والاشتراك على الفيسبوك وعلى اليوتيوب وعلى التيك توك عشان يصلكم كل شيء جديد من عند شقق ومفروشات وعقارات ابو عزاب جمال تجارة عامة. السلام عليكم.